السلام عليكم الحباب متتبعين كاملين، كدايرين بخير؟ كصبحتوا وتصبحوا وتربحوا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم انا لقيت حياة عجنات مسمن، باغا دير رفيسه اليوم ان شاء الله. نديرو رفيسه عجنات المسمن عادي، كتعجنو كما المسمن، راه كلشي كيعرف يعجنو. ودرتو في بلاستيك اطلق، ودابا راه دابا كتصاوب المسمن كتحطو باش طيبو. نتوما معانا دابا في داكشي اللي غنديرو. طيب المرقه ديال الرفيسه وداكشي. المهم الغدا ديالنا نشاركو معاكم بداكشي اللي كاين. غدانا رفيسه من الباديه. يلا بقاو معانا. كيفاش كديري حياة كديري التريد وكديري مسمن عادي مربع؟ الورقه احسن. انا كنديرها، هي زوينه كتسربي. وصافي انا نشارك معكم لقطات ملي تبغي طيب حتى هي التريد ديالها. نشوفوا حياة يومية حياة كيفاش كدير التريد وكيفاش كدير الرفيسه ديالها كي غتجي، واش حادقه ولا لا. راه غنعطيكم الخبار، انا غنعطيكم الخبار. ايوا باش تشوف داكشي واش هو هذاك ولا لا. يلا بقاو معنا حتى ندير معكم لقطات هكا كل مره. نسجل لكم انا حاطه لكم رفيستي، ولكن هذه رفيستي يوميه حياه، تشوفوا كي دايره. يلا بقاو معايا ان شاء الله. ها هو البنات صافي دابا نصبيت. درت هنا الدجاج والبصله والعطريه، خلاص راه عارفين نتوما الرفيسه شنو كيدار فيها. لقيتها دخلت خرجت نضرب الدويره بالطبيعه، لقيتها نصبت مزروبه. يدات هي بوحدها مسكينه. دارت مساخن، خرقوم بلدي، بزار، سكنجبير، زيت العود وشويه السمن، راكم عارفه الرفيسه باش كطيب، والملح راه ضروري. صافي وهي كتقلى. صافي ملي غيتقلى راه غدير ضروري الحلبه هاي. في الحلبه والعدس عاد غديرهم. صافي وهانتوما معانا لقطات. صافي ما نطولش عليكم، نطلعت لكم في الراس. ملي تقلى راه غادي ترويو. هذا طيب الكيد ديالها، هادشي اللي كاين. صافي كتقلي الدجاج ديالها، راه ما عندهاش مسكينه الدجاج اللي ديرها الرومي. صافي تقلى وترويو. نتوما معانا في الرفيسه ديالنا. داكشي اللي درنا غنشاركو معاكم. صباح الخير عليكم البنات. المهم اليوم صبحنا باقا في الباديه، النهار الثاني. انا خرجت برا نتمشى في هذا الخير تاع الورد، وتبارك الله الطبيعه زوينه. حياة دير لنا رفيسه راه عجنات، خليتها كتصاوب سميتو المسمن. الورقه ديال الرفيسه تريد باقا ما بديتوش، غير حطيتو قرصاتو خلاتو مشات طيب الخبز. عجنات الخبز طيب الخبز الفران، صورت معكم داك النهار طيبت معكم الخبز الفران. صافي وانا غادي نحط لكم شي فيديوهات. البارح حنا مشينا للسوق، جاني الفيديو طويل غنقسمو لكم ونحطو لكم مع هادشي اللي غنديرو اليوم، باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وانا نساريكم معايا حتى نرجع لداري. هانتوما تبارك الله، شوفوا الخير تاع سيدي ربي. اللهم لك الحمد يا ربي، ترحمنا برحمتك. عبدي عندهم الجوز وين هنايا. هاد الباديه عندهم هنا واعره، كلشي مخضره، والجبال والزرع وكلشي زوين. شوف ديك البلاصه اللي هي دار حياتها لجيرانها. هادو دار عجوزتها. ايوا صافي راه كتحمي في الفران. هانتوما البنات كرين بوش، كل كيعرفوا كنلقط كرين بوش. حنات ليا تبارك الله. شوف الحنينه كصبحت. الله يحن عليكم يا ربي في هاد العواشر. الله يحن عليكم كاملين. داكشي اللي كتمناو في وليداتكم، وفي دخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه، لا فاقدين ولا مفقودين. خاطركم هاد الوريدات هادو. يا سلام يا سلام. ايوا هذا مكان البنات. واش غنمشي اليوم تنشوف غيجيو ولدي ولا مول الدار يديني. ايوا هانتوما نشارك معاكم. هاد الوريدات بايضين، هادوك صفرين، هادو فيهم الصفر والابيض.
هادو في خاطر الحباب ديالي خارج الوطن وداخل الوطن، الناس ديال الغربة اللي شحال مساكن ما جاو للمغرب وشافوا الورد وشافوا الطبيعة. ها هي هادي في خاطركم، في خاطر الناس العزاز الفاكانس، الناس ديال خارج المغرب، الحباب ديالنا كاملين، الولاد والبنات. عندنا المتتبعين ديالنا خارج المغرب مساكن وبنات ومتتبعين صراحة. الله يحفظكم، الله يردكم بخير وعلى خير، ويوزع عنا هاد الوباء وترجعوا لبلادكم وعند عائلتكم وتشوفوهم ويشوفوكم ان شاء الله يا ربي الحبيب. فين كتجيو في الصيف نتمنى بيننا وبين الصيف يكون خير ان شاء الله يا ربي، وتجيو ان شاء الله وتعرفوا على عائلتكم وتشوفوا الحباب ديالكم وتشوفوا الوالدين وتشوفوا كل شيء. يلا هانتوما ما تحتكم شويه بهذا الغرس وهذا الورد. هذا الورد هذه راه النواره الصفراء والنواره البيضاء اللي كيعرفها. هذه ديك قرعه الدجاجه دايره جوج نوارات في شكل، وحده فيها الصفر والبيض ووحده فيها غير الصفراء. هي سبحان الله العظيم. هانتوما تمتعوا ليا المتتبعين، تمتعوا ليا، الله يحفظكم ليا، تمتعوا. يلا داز 3 دقائق وانا دي نهضر. يلا صافي كاين شي حاجه اخرى نصورها معاكم. هي الحياه كتجمع العواد، عندهم هنا العواد. هادشي باش تشعل الفران طيب خبز. هي مسكينه كتجمع باش طيب الخبز ديالها. شفتوا؟ ايوا هادشي اللي كاين. المهم هو الفران يلا غتشعلو. هي كتجمع ليه العواد ديالها. شفتوا؟ هو الفران دايره هنا داك كطيبي عليه شي حاجه، تسخني عليه الماء. هذه هنايا صغيوره، هاد الفرينه كدير العواد وتسخن عليها الماء. لا بغاو يدوشو ياك حاية فرينه. بغاو يريشو الدجاج تما داروا هاد الكريمه هنا. هاهي يلا كتنوض بسكينه سقيا حياة سقيا. ايوا صافي طيب حياة الخبز. هي كتشعل الفران، مشاركه معكم الفران ديال الخبز. ايوا ولا كانت شي حاجه نصورها معاكم. ايوا البنات حنايا كنا لداخل، بدينا معكم رفيسه داخل، خرجنا للطبيعه. هانتوما شوفوا غنديروها. يلا جلسوا معانا، حنا خرجنا كلشي. هيا مسمن، ها هو مسمن مسوس دابا ولا مالحه. دارت فيلم. هيا القصعه، هيا البوطه. شفتوا هي حياة مربعه. غنديروه برا. نتوما معانا، نتوما معانا في الرفيسه ديال الطبيعه يا البنات يا الولاد. والله لا طبيعه الهواء والطلق. هانتوما الهواء والطلق. هنا فين غناكلوها؟ هنا عندنا ما نديرو في الدار طالعين في الراس. هيجيك البرد باقي على البوطه. ها هو الفورنو هنايا دارت وحطيته هنا. ها هو شاعله. ديري واقيلا شي حجيرات باش تهزي المقله. لا باش ما العافيه ما تطفاش. المهم انت تشوفي الا كان غنزيد انا نحيد وزيديه هنا خشيه هنا. لا ندير شي قصديره ولا شي حاجه. المهم نتوما معانا حتى نديرو داك الشيء وداك الشيء من الشيء. الشيء من الشيء، الشيء والفرشي. لا ما كاينش فرشي، كاين هذاك الشيء هو هذاك. علاش كنديرنا كبيره كتجي كبيره الورقه حتى هكاك غتزيدي ترقيها. ديري صافي قرصي اخرى قلبي وحطي.
تنقولي شي طفات البوطة. صافي حيدنا الاولى كطيب وكنهزوها نحيدوها. شوف كتجي ورقة ورقة. صافي دابا غنقطعو المسمن ديالنا، وكتعاود دير وحدة أخرى تبدا من الأول، تقلب ودير وحدة فوق وحدة وهي تقلب وهي دير وحدة فوق وحدة، هاكا تقلب هادي بحال هاكا ودير وحدة فوق منها. صافي نبقاو غاديين حتى نكملو. هاكا تبقى غادا تتكمل، يعني وحدة فوق وحدة. ملي تكبر تولي بزاف حيدوها بحال هاكا. صافي حنا تنكملو المسمن ديالنا ونرجعو معاكم. حنا باقي عندنا الخير المسمن. صافي نقطعوها هاكا. ذوق الملح. لا دابا صافي درتي ملحتي. نعم بنين. سميتو ديالنا راه طاب، المرقه ديال الرفيسه طابت، طفينا عليه عاد خرجنا لبرا نطيبو مسمن. يلا بقاو معانا ان شاء الله. صافي دابا المريقه ديالنا هي طابت، سخناها غادي نسكيو حيت كتكمل. انا قطعت، شوفوا شحال ديال الرفيسه، تبارك الله ما شاء الله. الطبيعه دايره بينا. غادي نسكيو معاكم، بقاو معانا حتى الاخر. قوموا تمدحوا لله العاشقين في رسول الله. هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها النبي رسول الله. قوموا تمدحوا لله العاشقين في رسول الله. هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها النبي رسول الله. صايرين مكة والمدينة قولون حبيب الله يشفع فينا. صايرين مكة والمدينة قولون حبيب الله يشفع فينا. صراحه مشاهينا توحشنا شحال هادي ما كنا. قلت مالك كنا رباط الرفيسه. والله باش هذا ما كنت انا.